اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واخيرا فيديو جديد في يوتيوب بعد غياب طويل جدا جدا. سمحوا لي غبرت عليكم بزاف، ملي كانوا عندي دي زيكزام كنت كنوجد ليهم وكنت مركزه غير على داكشي، سي بور سا غبرت في يوتيوب. مي ان شاء الله انا راجعه لكم في يوتيوب بقوه. واول فيديو بغيت نرجع فيه اليوتيوب هو توتو ميك اب، عليها كتشوفوني بحال هكا صفراء، لي طاج ديالي باينين. المهم الحقيقه ديالي هي هذه، ما دايره حتى نقطه الميك اب في وجهي. بغيت نوريكم ولا نبارطاجي معكم الميك اب اللي تندير تقريبا كل نهار، افي بومين، شي حاجه اللي كتبان طبيعيه وكتبين الوجه فيه الحياه والنشاط. ونبارطاجي معكم لي زيتاب اللي غادي ندير ماي افري داي ميك اب. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها اللي هي كريم هيدراتونط، ماشي بالضروره تستعملوا لي برودوي اللي تندير انا. المهم هذه كريم هيدراتونط طبيعيه تنديرها كل نهار قبل الميك اب. نتوما عارفين ضروري خاصنا نرطبوا البشره ديالنا. انا ديجا راني معتنيه بالبشره ديالي، دايره لها غوماج، دايره لها ماسك، دابا ليدغاتاسيون. اي فوالا، من بعد ما خليت لا كريم هيدراتونط نشفات جا الوقت ديال الفون دو تان. الوغ بالنسبه لي انا ما عنديش مع السي سي والبيبي كريم، كنبغي يا اما ندير فون دو تان يا اما ما نديروش كاع، تو سامبلومون حيتاش هادوك ما تلقاش فيهم لا ريفيرونس ديالي، يا اما تيجيو صفر يا اما تيجيو بويض. المهم عمرني ما لقيت شي بيبي كريم ولا سي سي كريم زوينه. دونك بور لو فون دو تان غنستعمل هذا ديال يانا نوان، كيعجبني بزاف، كيبان طبيعي فوق الوجه. كيمكن لكم تحكموا في لا كوفرونس ديالو، سوا ديروه مجهد سوا زعما فول كافر اللي بغيتو. المهم غنستعمل هذا البانسو هذا ديال ميك اب ريفوليوشن اللي تيجي بحال هكا ديال فون دو تان. هذا زوين بزاف. الا قلت لكم انا عمرني في حياتي ما خدمت تحلى صاحبي، عمرني في حياتي ما خدمت بالفون دو تان بالبانسو في الفون دو تان. دائما البيوتي بلاندر، فوالا ها هي دائما البيوتي بلاندر. من نهار استعملت هذا البانسو هذا حمقني، عرفتو فريمون زوين بزاف لواحد الدرجه اللي ما تخيلوهاش. قاعدين موا لا كوفرونس ديالو شحال كتحمق، شوف فن خطير جدا. انا كنشوف فيه في التليفون ما كنقشعش مزيان. فوالا، وما تنساوش هاد البلايص هادو تبقاو تهبطوا بحال هكا. عرفتي والله الا فريمون تي استومبي الفون دو تان واعر. نجيب مرايه ضروري. اي فوالا، هنا استومبيتو مزيان. ريغارديو ما لا كوفرونس ديالو زوينه بزاف. هادشي عاد راه ما درتش بزاف. دابا غندوزو لونتي سيرم وكنستعمل هذا ديال فيت مي. فوالا، بالنسبه لي ريفيرونس وداكشي غنخليه لكم في الديسكريبسيون. الا كنتو لاحظتوا قبيله في الفون دو تان قربتو حتى لتحت عيني، بعدا ما ديوش على هاد الضفير طار لي هذه الحداقه ديال العيد الكبير. المهم قلت لكم قربت الفون دو تان تحت عيني، صافي استعملتو كاونتي سيرم. دابا غندير هذا اللي كيجي فاتح هي باش يضوي لي هاد المنطقه هذه وصافي ما تبقاش نفس اللون في الوجه كله. دونك غندير بحال هكا غير مقيطات، فريمون غير مقيطات بحال هكا، وندير مقيطات هنايا وندير هنايا. علاش لا ندير واخا ما تنديرهاش ديما. فوالا بحال هكا سيتو. ودابا غادي نستومبيه بنفس لا بروس كو جادور البنات. عيطوا راه قلت لكم انا راه عمرني في حياتي ما خدمت لو تان ديالي بلا بروس كاع، دائما البيوتي بلاندر. ما نقدرش نخدم من غير البيوتي بلاندر، ولكن من نهار استعملت هاد البروس هادي ام ان لاف. فوالا غير داكشي خفيف ظريف. شوفوا كيفاش كتستومبي فريمون فيت في. نتوما هكا وهذا بحال هكا. ودابا غادي ندوز للبودر وغنستعمل هادي ديال سيفورا. فوالا هادي بودر ليبر، يعني ما فيهاش اللون. وغنستعمل هاد البانسو هذا كبير ديال ريل تكنيك. صراحه البنات الا كنتو باغيين تشريو هكا دي بانسو زوينين ويبقاو لكم بزاف خذوا هادو ديال ريل تكنيك، تلقاوهم فيرجين الا كانت في مدينتكم ولا من عند لي فوندوز في انستغرام. فوالا ما كنديرش بزاف ديال البودر، فريمون غير شويه في وجهي كامل وحتى في عنقي. دابا راكم عارفين الصيف
باش تيلا راقيت الفون دو تاع داكشي ما يتحركش من بلاصتو. دابا غادي ندوز ندير واحد الكونتور خفيف في وجهي غير باش ما يبقاش وجهي فطح، يعني بحال اللي غادي نحددو شويه الوجه ما يبقاش افطح بالفون دو تاع. دونك غادي نستعمل هاد الباليت هادي ديال تو فيس. كما قلت لكم انا ماشي بالضروره تستعملوا لي برودوي نفس لي برودوي كاينين. الا بغيتو ان شاء الله نهضر لكم على الميك اب اللي عندي رخيص بزاف ولا كاليتي ديالو زوينه بزاف قولوها لي في لي كومونتير. الوغ غادي ناخذ هاد المارون هذا كيعجبني انا ندير كونتور بمارون ماشي داك المارون اللي مايل اورانج. فوالا وندير غير شويه هنايا بحال هكا. بالنسبه لهاد البغوص هادي ديال مينيسو، اول بغوص جرب ديال مينيسو. فوالا تجي بحال هكا ديال الكونتور كتسهل عليكم هاد الخطيط هذا، كتسهلوه عليكم. فوالا كتديروا غير هكا كتقضي غرض. وغنزيد حتى في هاد الجويهه هاتي قلبتها. هاد الكبير هاد راس الكبير خاصو يكون الفوق بحال هكا. وكندير حتى هنايا بحال كنحدد هاد الفك ديالي. ولا هزيتو بزاف ديال الماتير يمكن لكم تنقصوا بالبغوص ديال الفون دو تا. فوالا وغندير هنا في الجبيهه ديالي حاضره بقوه. معليش انا كتجيني عندي الجبهه ناري درت بزاف. انا كتجيني عندي الجبهه الناس كيقولوا لي لا زعما كاين اللي عندهم الجبهه اكثر. هانتوما راه غنبان لكم درت بزاف مي راه غادي نقص بالبانسو الاخر. ماشي غير درت بزاف شي حاجه اكثر من بزاف. مي هانتوما شوفوا السحر. شوفوا السحر. دابا عاد نقاد بهاد البانسو بحال هكا. شفتوا هذا ديال الفون دو تاع ندير به بحال هكا ماشي تجرو غير بحال هكا طبطابات. طبطابات خفيفه. اي فوالا هانتوما شوفوا ما بقاش بحال قبيله. وحتى هنايا يمكن لكم تنقصوا بهذه الطريقه هذه. فوالا هي بشويه باش يبان داكشي طبيعي جدا. دابا غادي ندوز للحجابات وغنستعمل هذا القلم هذا ديال بينيفيت. صراحه زوين بزاف. هاد القلومه هادو ديال بينيفيت د الحجبان راه معروفين زوينين واعرين الحجبان كيبانوا طبيعيين. وزعما الا ما كانش عندكم الامكانيه تشريوه كاين واحد قلم ب5 دراهم عند اي بارفيومري كيقضي الغرض. صراحه انا هو باش كندير الصراحه كل نهار ما كنتعطلش فيهم بزاف. فريمون تندير خطيط من الفوق خطيط من التحت. هو اصلا جاي بحال هكا. شفتوا كيفاش جاي كيسهل عليكم القضيه. وكنبقى نعمر بحال هكا. وهنا جيت سيداتي سادتي انساتي. هنا من بعد ما طراسيتهم بجوج غادي نشد شي مشيطه خاويه كما بغات تكون. واخا حتى شي ماسكارا خوات لكم استعملوها. ونبقى نمشط بهذه الطريقه هذه باش كلشي يتدمج مع بعضياته. فوالا فريمون تيجيو طبيعيين. هانتوما من بعد غادي نشد نفس لاباليت باش درت الكونتور. وغادي ناخذ نفس اللون باش درت الكونتور اللي هو داك المارون. غادي ناخذ بغوص بحال هادي هكا كبيبره شويه نحاول ندير غير شي شويه فوق عيني. ماشي باش ندير شي لون فوق عيني هي باش داك الخطيط ديال لونتيسيرم ولا الفون دو تا ما تيبقاش. حيت حنا اصلا في العاده ديالنا وجهنا اللون ديال زعما فوق عينينا ماشي بحال وجهنا ضروري كيكون غامق واحد شويه. دونك باش يبان داك الشيء طبيعي كنديروا هاد الحركه هذه هي شي شويه. فوالا بحال هكا. ونستامبيو مزيان ما يبقاش داك الخط هكا. ضروري خصكم تعلموا تستامبيو بزربه وخص يديكم تكون خفيفه. حسيت براسي تنهضر بحال شي ميك اب ارتست. كنقول لكم داكشي اللي كنعرف وداكشي اللي تعلمت مع المده. فوالا هانتوما شفتوني كندير غير في الكسره ديال العين
كي هكا. دابا غادي ندوز للبلاش. كنت ديجا عندي بلاش هنايا في هاد لاباليت هادي، ها هو كاين هذا وهذا وهذا، مي انا تشهيت ندير شي حاجه اورانج. غادي ناخذ هذا ديال يانان وان كو جادور لي كيبقى فريمون بزاف، كيبقى لاصق. غادي ناخذ شويه ندير هنايا. صراحه البلاش كله كيفاش كيبغي يديرلو، كاين اللي كيبغي يدير بحال هكا، انا احيانا تنديرلو هكا، كاين اللي كيبغي يدير غير هنايا، كاين اللي كيدير حتى في نيفو. غير هو زعما ديروا اللي بغيتو، ديروا اللي تيجي مع وجهكم، غير ما تكثروش، ما يجيش داكشي فريمون زعما معلق. طيحوا السر على راسكم زعما بشويه. دابا غادي ندير واحد الحركه اللي كتعرض ليا الفك ديالي بالنسبه للناس اللي وجههم ضعيف. انا وجهي كيجيني هو هذاك، غير كتعجبني نديرها. التيشيرت ديالي بالصهد ما بقاش حتى فورمه. هادي غنشد البيوتي بلاندر وغناخذ البودغ باش بودريت وجهي. غادي ندير لها بحال هكا، هانتوما، وغادي نجي وغادي ندير بحال هكا. سمعتو الناس يغوتو بالزنقه بحال هكا. شفتو كيفاش كيعطي واحد المساحه هنايا فريمون زوين، كيجي واعر وكيبين حتى الكونتور مقاد مزيان. دابا غادي ندوز للماسكارا وغادي نستعمل هادي ديال ديرماكول. فريمون هاد الماسكارا زوينه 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 بزاف بزاف. حمقتني هادي وليني دوماج علي نساليلي. فوالا كنصيفطاتها ليا لا مارك في انستغرام. دايوغ الا كنتو مازال ما متبعيني في انستغرام دخلوا تبعوني فيه، كنبارطاجي معكم بزاف ديال الحويجات زوينين. اي فوالا ريغاردي ما الماسكارا شحال كتبدل فريمون الوجه. دابا غادي ناخذ داك لاباليت المعلومه وهاد الضفير هذا اللي طاير منه الضفير، وغادي ندير هنا شي شويه ديال الهايلايت باش تضوى لي هاد البلاصه وصافي. فوالا. ودابا جا وقت الغوج على ليفغ. غادي نستعمل هاد الغوج على ليفغ ديال جولدن روز اللي كيحمقني بزاف. دايوغ الا كنتو مازال ما جربتو هادو زوينين زوينين بزاف. هذا لا ريفيرونس 17. هاد لا ريفيرونس كتجيني كتزين الوجه، حتى هي تسالات لي خاصني نمشي نشريها. فريمون زوينه بزاف. عندكم هادي وعندكم داك لا ريفيرونس 19 حتى هي زوينه. واخر حاجه غادي ندير هي فيكساتور باش كلشي يتفيكسا مع بعضياتو. سواء نستعمل هذا ديال نيك سواء هذا ديال ماك. صراحه هذا ماك هو احسن فيكساتور جربت. ندير هذا دابا. Started out with half and I flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double. Said I'm again, we gotta go. Take one then I dash away from Popo. Yeah, snakes around my grass, they want my dodo. But I keep a 40, they don't know, no. Got the Henny, you get cold. ودابا غنكونوا وصلنا للنهايه ديال لا فيديو. نتمنى يكون عجبكم توتو ميك اب ونتمنى تكونوا استفدتوا منه شي حاجه. شكرا بزاف حيت تفرجتوا في الفيديو حتى الاخر. وما تنساوش الا عجبتكم لا فيديو ولا الا عجبتكم لاشين كلها تخليو ليا لايك ديالكم لي كومونتير ديالكم وتشتركوا في القناه باش تدعموني اكثر. وحاليكم تلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. باي باي.